جيسبر كو فوز بيان. الفيديو ديال اليوم غادي ندير لكم فيه الميات فعل الاكثر استعمالا في اللغه الفرنسيه، حيتاش بارطاجيتو بزاف، وصلوا لي بارطاج ل 265 بارطاج في هذا الفيديو هذا اللي غادي نحط لكم هنايا. دونك فوالا جو بونس كو هذا النوع من الفيديوهات كيعجبوكم. دونك لا ميم شوز، الا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش تبارطاجيوه باش ندير لكم ليسته واحده اخرى ولا نزيدكم يعني كلمات ماشي غير افعال، ندير لكم كلمات الاكثر استعمالا. الوغ هزيت ماشي 100 ولكن اكثر من 100 الصراحه. هزيت واحد الورقه وكتبت فيها كل شيء باش نقطعها. الافعال راني كتبتهم هنايا، غادي نهز الورقه باش ما ننسى حتى شي حاجه. وبالنسبه للترجمه الا عرفت شي حاجه بالعربيه غادي نقولها لكم، ما عرفتهاش غادي نحاول نكتب لكم الترجمه هنايا بالعربيه الفصحى. بالنسبه لخوتنا اللي ما كيفهموش الدارجه المغربيه، السوريين، العراقيين، الناس اللي من الكويت هادو بزاف اللي كيكتبوا لي كومونتير، حنا ما بنفهم العربيه، حنا لازم نتعلم. المصريين حتى هما لازم نتعلم المغربيه اولا قبل ما نتعلم الفرنسيه. الوغ الافعال الاولين هما الي ذهب، être ou avoir. être ou avoir هما لي دو اوكسيليير اللي كيتستعملوا في لو باسي كومبوزي. غادي نحاول ندير لكم فيديو هنايا نحطو لكم في واحد غادي يبان لكم شرحت فيه لو فيرب être و avoir، كاين في واحد الفيديو اخر الا لقيتو غادي نحط لكم هنايا، مابقيتش عاقله واش درتو ولا لا. المهم الوغ sortir خرج، sortir خرج، rentrer دخل، rentrer، partir ذهب، partir بحال aller ذهب، revenir رجع، رجع، monter هي طلع، طلع البدر طلع، ياك كنقولوا طلع ولا طلع بالعربيه، المهم طلع في الدروج طلع. descendre نزل، descendre نزل. apprendre تعلم، apprendre. écrire كتب، écrire. lire قرأ، lire. parler هي تكلم، discuter هي تحدث. الفرق بيناتهم انه تكلم يقدر تكون بوحدك je parle toute seule يعني نقدر نهضر بوحدي، ولكن discuter c'est avec quelqu'un d'autre يعني مع une autre personne، deux trois plusieurs personnes يعني مع بزاف ديال الناس ولا غير بنادم واحد. شنو مازال فين وصلت؟ laisser ترك، laisser ترك. porter porter je porte mon sac، j'ai porté ma valise. poser j'ai posé mon portefeuille، j'ai posé mon sac هي وضع poser. déménager déménager alors déménager بالعربيه هي رحل، رحل من بيت الى اخر، نبدل الدار. déménager مثلا غادي نقول جي ديميناجي لاني ديرنيير، بدلت الدار العام اللي فات. mordre عض، mordre. casser casser هي كسر، كاسي كنت غادي نقول لكم هرسه كسر، الدرجه خرجت عليا. كاسي. كولي هي لصق، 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 كولي. ranger جمع، ranger مثلا je vais ranger ma chambre غادي نجمع البيت، غادي نقادها ranger. pousser غادي تشوفوها بزاف في البيبان، pousser هي دفع. tirer حتى هذه كتكون في الباب بزاف، tirer هي جبد. tirer ما عرفت شنو هي الترجمه ديالها نكتبها لكم هنايا. tirer جبيد، tirer شنو كنقولوا باش نهزو الفلوس، نسيت عليا، المهم نكتبها لكم هنايا. راكونتي هي انك تعاود شي حاجه، مثلا قصه ولا. المهم جو راكونت ما في هي انك كتهضر على راسك بزاف، كتهضر على الحياه ديالك. شونجي هي غير، انك تبدل من حاجه لحاجه واحده اخرى. مثلا جو في شونجي كوا، جو في شونجي مي شوسيور يعني غادي نبدل صباطي، نلبس شي حاجه واحده اخرى. دير قال، دير. بونسي بونسي هي اعتقد، بونسي ماشي فكر، اعتقد. شيرشي بحث. تروفي وجد، تروفي. جوتي رمى، جوتي. غاردي غاردي هي احتفظ، غاردي. خاصني ندير الحركات باش نتفكر الترجمه بالعربيه. اوفرير فتح، فيرمي اغلق. vendre باع. acheter
اشترى remplir ملأ vider أفرغ vider هي أنك تخوي مثلا جي فيدي مون ساك هي هزيت الساك ديالي وخويتو كامل appliquer طبق appliquer donner أعطى rendre أعاد remarquer لاحظ toucher قاس toucher هي تقيس شي حاجه tu dois pas toucher ma caméra مثلا يعني ما تقيش الكاميرا ديالي caresser هي التحليل هذه ما عرفتها غير بالشلحه ما عرفتهاش بالعربيه ولا بالدارجه هي هكا يعني دير شي مش مثلا هكا فوق راسو ولا المهم ولا شي درس صغير ولا caresser accompagner هي انك تمشي مع شي واحد accompagner هي بالعربيه رافقه rejoindre هي انك تمشي مثلا غادي يقول لك شي واحد يعيط لك في التليفون يقول لك فينك تقول لها انا في لاكار غادي يقول لك je te rejoins dans 5 minutes يعني غادي نوصل عليك في 5 دقائق je te rejoins dans 5 minutes alors فين وصلت suivre تابع suivre انك تبع شي واحد ولا تبع الدرس مثلا tomber طاح tomber هي طاح سقط ramasser جمع ramasser s'allonger هي انك مثلا هي اتكأ يعني انك تنعس ما تسدش عينيك غير تنعس مثلا فوق الكنابي ولا فوق الناموسيه هي s'allonger s'endormir هي كيديك النعاس ماشي dormir هي نامه ولكن s'endormir هي كدير هكا يعني كيديك النعاس s'endormir كاينين بزاف ديال لي فيرب برونومينو شي نهار غادي ندير لكم الافعال الا بغيتو ندير لكم الافعال قولوها لي في لي كومونتير augmenter هي انك تطلع مثلا في شي حاجه on va augmenter les prix يعني غادي نطلعوا في الثمن baisser on va baisser les prix هي ان غادي نهبطوا في الثمن و شنو مازال manger هي اكل avaler هي انك تصرت كاينين شي افعال واقيلا ما كاينينش بالعربيه الفصحى تصرت مثلا شي دواء ولا شي حاجه avaler وبالالمانيه افالي عرفتها بلاتي سمعت هذيك المره افالي شلوكن ياك شلوكت هي هو افال كلا الدواء بوار هي انك تشرب شريبه سولوفي انك تفيق ولا تنوض غير تنوض هكا لو فيت انك كنتي جالس ونايض كتسمى سولوفي ولا من النعاس غادي نسميوها سولوفي سو كوشي هي انك تنعس دورمير قلتها لكم قبيله قلت لكم سون دورمير و دورمير راه ماشي كيف سونتير شمه سونتير ولا احس حتى احس لي سونتيمون دايره بحال سونتير و سونتير مثلا ان بارفان هي انك تشميتي البارفان الومي هي انك تشعل مثلا تشعل الضوء اناره كنقولها ولا اشعل المصباح هي انك تشعل و اطفاء هي éteindre شنو كاين مازال مارشي هي انك تمشي على رجليك مارشي تمشى غولي هي سوا غادي نقولوا مثلا غولي هي هكا يعني شي حاجه طحت مثلا الا طحتي من الدرج غادي نقول لك تغولي يعني طحتي وتجمعتي على راسك ووليتي كدور بحال هكا بحال الرويضه وغولي هي لا فواتور غير الغول يعني راها كتمشى طوموبيله كتمشى ولكن ما كنقولوش لا فواتور غير المارش لا فواتور الغول شنو مازال افونسي هي انك تجي لقدام مثلا غادي نقول لك افونس يعني قرب ليا شويه لقدام ريكولي هي انك ترجع للور دير مارش اريير هي ريكولي و افونسي هي انك دير مارش افون ترافايي الخدمه تماره ترافايي نوتي هي انك يعني دير تقيد شي حاجه مثلا جو في نوتي بور با اوبليي غادي نكتب هذا الشيء باش ما ننساش اون جينيرال كنكتبوها مثلا في البوستيت ولا نكتبوها في البيسي ولا في البورطابل باش ما ننساوش شي حاجه هذه هي نوتي كنوتيو اون نوت ولا حتى نوتي يعني نوتي نقدر مثلا نعطيك 10 على 10 هي نوتي نقدروا نستعملوها في هذا المجال تاع ريكوبيي هي نقل ميتر هي وضع بحال عاوتاني واحد لو فيرب بوزي بحال تقريبا
mettre prendre هي اخذ. شنو قلت مازال coûter هي يعني الثمن ديال شي حاجه هو هذا. مثلا ça coûte 5 euros يعني الثمن ديالو 5 اورو. الثمن ديال شي حاجه كنقولوا ليه لو فيرب، كنستعمل الفيرب coûter. faire هاد لو فيرب faire كيتستعمل بزاف بحال avoir être ou aller. faire فعل. savoir je sais. عرف. mentir هي كذبه mentir. croire صدق croire. séparer هي انك تفرق جوج الحوايج، فرق ما بين شيئين séparer. rassembler انك تجمع جوج الحوايج rassembler. شنو مازال؟ abuser هي exagérer. غادي نعطيكم هاد جوج الافعال المرادفين. abuser exagérer هي انك عيقتي في شي حاجه. مثلا كتقول لي لا وسختي ليا بزاف مثلا البيرو ديالي ولا شي حاجه، غنقول لك تابوز يعني راك عيقتي، ما درت لك حتى شي حاجه، غير حطيت واحد ستيلو. لا غادي نقول لك غادي نستعمل لو فيرب ابوزي. تاريتي هي توقف وقف ساريتي. كومونسي بدا. فينير انتهى فينير. ميلونجي هي انك تخلط. مثلا جو ميلونجي مثلا لا سوب مع لي زيبيس ولا شي حاجه، يعني انا غادي نخلط كل شيء. سالير هي انك توسخ. مثلا essaie de ne pas salir le salon يعني حاول ما توسخش الصالون. سالير. éclabousser هي ان شي حاجه طارت عليك. مثلا الماء فاش كتحلوا الروبيني، عرفتوا فاش كتحبس الماء ولا مثلا غير كتحلوه بالجهد الماء كيطرش عليكم، ولا سورتو انا كطر عليا بزاف فاش كنمشي نغسل المعلقه الماء ديما كيطر عليا على وجهي. المعلقه صغيره كتحطوها بحال هكا والماء كيطر عليكم، هذا كيتسمى داك الفعل كيتسمى éclabousser. نيتوايي. نيتوايي هي انك نظف. نيتوايي نظف. اوبليي هي نسى يعني نسيتي شي حاجه. ميموريزي بلوتو ميموريزي مش هي انك تعقل على شي حاجه، يعني عقلتي عليها عمرك ما غتنساها، ولكن نقولوا اون ميموار هي الذاكره. ولكن تذكر مثلا تفكرتي شي حاجه غادي تقول جو مو سوي رابلي. سو رابلي هذا هو الفعل سو رابلي. غادي تقول جو مو سوي رابلي دو تيل او تيل شوز. بايي هي انك تخلص. بايي يعني دفع ثمن شيء ما. غومبورسي هي انك ترجع الفلوس لشي واحد اخر. غومبورسي مثلا شي واحد في لي ماغازان اون جينيرال كيكون لو رومبورسمون. فاش كتشري شي حاجه وما كتعجبكش كتمشي عندهم كتقول لهم سي بور ان رومبورسمون، يعني راه بغيتكم ترجعوا لي فلوسي. غومبورسي. فيريفيي هي تكونترولي. هي كونترولي انك ترد البال لاي حاجه تشوف كلشي واش هو هذاك. ريكونيتر. ريكونيتر كيتستعمل في جوج ديال الحالات. مثلا غادي نقول عرف وي ماشي عرفه. عرفه هي كونيتر. ريكونيتر ما عرفت كنشرح لكم هذا الفعل. هي مثلا غادي نقول لكم جو سوي تري ريكونيسانت يعني انني اعترف بالجميل، انا معترفه جدا بالجميل. جو سوي تري ريكونيسانت الا درتي لها شي حاجه. ولا مثلا غادي نقول لك je t'ai pas reconnu يعني ما عرفتكش، لم اتعرف عليك. مثلا بدلتي اللون ديال شعرك ولا المهم لبستي شي حاجه اخرى ولا المهم ما غاديش نعرفك، غادي نقول لك je t'ai pas reconnu. ولا الا تلاقيت مع شي واحد في الزنقه مثلا شفتو مره ولا جوج غادي نقول لك je l'ai reconnu شفتها يعني عرفتها مثلا ماماك ولا حيتاش كتشبه لك غادي نقول لك je l'ai reconnu. الام ديال شي واحد ولا اخت ولا المهم بريف je l'ai reconnu. ترومبلي. ترومبلي هي ارتعاش يعني كيترعد. كونسومي هي استهلك. كونسومي. دوموندي. دوموندي هي انك تسول مثلا على شي حاجه ولا تسول شي واحد على شي حاجه. كنشوف بزاف واحد الخطا في لي كومونتير هي كيستيوني. اسكو جو بو تو كيستيوني سور كيلكو شوز. ما كنقولوش هذا كاين لو مو كيستيون اللي هو سؤال، ولكن الفعل كيستيوني سي فري. الا كتبتوها في جوجل غادي تخرج لكم سا اكزيست كاينه في لاروس. ولكن كيستيوني ما كنقولوهاش نهائيا نهائيا نهائيا. عمركم تسمعوا شي واحد في فرنسا كيقول كيستيوني؟ كنقولوا اسكو جو بو تو دوموندي كيلكو شوز. دوموندي هي طلب. هل يمكن ان اطلب منك شيئا ولا هل
Est-ce que je peux te poser une question؟ هل يمكنني أن أطرح عليك سؤالا؟ te poser une question. Répondre هي أجابة. répondre أجابة. شارجي غادي تعرفوها هي انك تشارجي مثلا التليفون. شارجي. ديشارجي هي انه ديشارجا التليفون ديالك. دونك فوالا هذا هو الفيديو، واخا كان شويه طويل. كنتمنى انكم استفدتوا من هاد 100 فعل واكثر من هاد الافعال اللي عطيتكم. وإلا عجبكم هاد الفيديو ما تنساوش تستعملوا جوج ديال الافعال اللي هما ايمي وبارطاجي، وتهلاو فراسكم بزاف. على فراش ان شاء الله. تشاو.